الحمد لله، الساعة قبل كل شيء. Bon، واحد الحمد لله، صحيح واحد décisif، mais الحمد لله مع الولاد كله معناتها مجموعة واحدة. صحيح ماتش ما كان سهل اليوم. الحمد لله، واحد حتى كي هبط كان حاب باش يعاون صحابه وسعى واحد باش يقدم مردود طيب. الحمد لله، معناتها واحد ربي يوفقه. وهذا الكل معناتها بالمجموعة الكل، الولاد الكل نشكرهم خاطر عندي ماتش باهي، بالرغم اللي deuxième mi-temps relâchينا شوية في ال début. الحمد لله، في الاخر معناتها من بعد عوضنا البونتو. الحمد لله، معناتها ان شاء الله بال victoire هذه ان شاء الله تعطينا شحنه اخرى ان شاء الله باش الماتشات الجاية ان شاء الله. والله واحد قاعد يخدم على روحه، وباذن الله يحاول يحسن روحه من النواحي الكل، وما فما شيء صعيب كان واحد يسعى، وان شاء الله ربي يقدر له كان خير ان شاء الله. لحد الان ملي جيت ماكش قاعد تلعب في ماتش كامل، قاعد تنجم تلعب 90 دقيقة اسامه؟ والله bon، معناتها نتبع معناتها l'entraîneur، هو اللي يقرر في كل شيء. معناتها انا شوي OK معاه في كل شيء، فهمت؟ قاعد نخدم على روحي وقاعد يشجع فيا هو، وقاعد نتحسن في l'entraînement. ان شاء الله وقت اللي يجي الوقت اللي مستحق نلعب ماتش كامل، ان شاء الله نكون حاضر خير من هكا ان شاء الله.